في الحلقة اللي فاتت وقفنا عند سؤال مهم، ازاي نجيب ليد عقاري يتحول لمعاينة او فرصة بيع؟ الإجابة مش انك تزود الميزانية وخلاص، ولا انك تجيب ارقام اكتر وتقول للسيلز اتصرف. احنا في 6 حلقات فاتوا كنا بنشخص المشكلة، لكن من الحلقة دي احنا بندور على حلول. والحل اللي اكبر شركات التسويق والتطوير العقاري شغالين بيه النهارده هو سيستم بيبدأ من الجذب ثم التصنيف ثم المتابعة. خطة لو اتعملت صح بتفرق في جودة الليدز وعدد المعاينات او الزيارات وفرص الاغلاق او فرص البيع. والنهارده هنتكلم على اول مرحله الجذب، واشهر قناه في السوق المصري هنا هي ميتا، جوجل ادز والاس اي او. هنتكلم النهارده عن ميتا واهم الحاجات اللي لازم ناخد بالنا منها، وبعدين هنتكلم عن جوجل ادز والاس اي او، لان ميتا احنا اللي بنعمل الاعلان وهدفنا ان احنا نجذب العميل، انما جوجل ادز والاس اي او العميل هو اللي بيدور علينا، والمفروض ان احنا نظهر ليه وقت ما هو بيدور. سؤال النهارده واضح جدا، ازاي تستخدم ميتا بس مش عشان تجيب ليدز كتير، بس عشان تجيب ليدز اوضح للسيلز واقرب للمعين. تعالوا بينا نفتكر استاذ عبد الله وهو قاعد في الاجتماع مع عمرو ومع حلا وماسك تقرير الحمله في ايديه. الارقام شكلها حلو، تكلفه الليد كويسه، عدد الليدز كتيرة، لكن المعاينات قليلة جدا والبيع أقل من المتوقع. دايما عمرو يبص ويقول احنا جايبين ليدز بسعر كويس، والحملة كل شهر بتتحسن عن الشهر اللي فات، وفي تفاعل مع الإعلان. السيلز ما بيعملش كواليفيكيشن للعميل. حالة بترد على عمرو بتقول له بس الليدز اللي انت جايبهم مش واضحين يا عمرو. ناس بتسأل على السعر وتمشي، ناس ميزانيتها بعيدة، ناس مش فاهمة أصلا المشروع مناسب لها ولا لأ. هنا الاستشاري بيبص لعمرو وبيقول له لازم نسأل نفسنا سؤال مهم جدا يا عمرو، هو احنا طلبنا من ميتا تجيب لنا مين؟ ميتا مش بتفهم نيتك، ميتا بتنفذ طلبك. عمرو بيبص للاستشاري ومش فاهم هو يقصد ايه بالظبط، والاستشاري هيوضح له هو كان يقصد ايه دلوقتي. الاستشاري بيبص لعمرو وبيقول له يا عمرو طالما اخترت ترافيك يبقى ميتا هتجيب لك الناس اللي سلوكها يدخل يتفرج ويمشي بس ما ياخدش اي اكشن. ولو اخترت انجيجمنت ميتا هتجيب لك الناس اللي تكتب لك تفاصيل لايك وشير. انما يا عمرو لو اخترت ليدز ميتا هتجيب لك الناس اللي متعوده تسيب بياناتها، والفئه او الشريحه اللي بتسيب بياناتها يا عمرو بتبقى الاقرب لنيه الشراء. يبقى اول قرار يا عمرو في الحمله مش الصوره ولا الميزانيه، هو اختيار الهدف. ليدز انت عايز ميتا تجيب لك مين؟ ناس بتعمل ايه؟ ناس بتسيب ايه؟ متى بتجيب اللي انت حددته، اللي انت طلبته، مش اللي كنت تقصده. الاستشاري بيكمل على طول، بيوجه الكلام لعمرو في حضور الاستاذ عبد الله، بيقول له بعد اختيار هدف الحمله ليدز في شيء مهم جدا، قرار مهم جدا. العميل بعد ما يضغط على الاعلان هيروح فين؟ هيروح لفورم التسجيل يكتب فيها بياناته، ولا واتساب، ولا موقع المشروع؟ خلي بالك يا عمرو ده قرار هيأثر على المبيعات. الفورم مناسبة لو عايز تجمع بيانات عن العميل وتساعد قسم المبيعات يبدأ منين. الواتساب مناسب لو عندك فريق مبيعات بيرد بسرعة، لأن العميل بيكلم واتس واثنين وثلاثة وبيستمر مع اللي بيفهمه وبيكمل معاه. موقع المشروع مهم جدا لو المشروع تفاصيله كتير، يعني انت محتاج العميل يدخل الموقع عشان يتفرج على الصور، مساحات، الاسعار، انظمه السداد، يبص على اللوكيشن، يبص على مميزات المشروع. حالة هنا بتخش على الخط وتتكلم مع الاستشاري وتقول له انا عندي عدد عملاء كبير جدا بيضيع بسبب التأخر عليهم في موضوع الواتساب، يا اما بنكتشف ان هم بيتكلموا مع شركات تانية يا اما ما بيردوش علينا اصلا. الاستشاري بيرد عليها وبيقول لها ده طبيعي جدا يا حلا، وخاصة في السوق المصري العميل بيقارن، والشركة اللي ترد اسرع وتفهم احتياجاته اسرع هي اللي بتكسب العميل. ما توديش العميل على الواتساب لو مفيش رد سريع، وملوش لازمة برضو تدخله موقع المشروع لو الموقع بطيء أو مش مقنع. مكان التحويل سواء فورمة أو واتساب أو موقع الشركة ده قرار بيع مش مجرد اختيار. هنا أستاذ عبد الله دخل على الخط وعلى طول سأل الاستشاري طب أنا لو هستخدم فورمة التسجيل إزاي أفلتر العميل؟ إزاي أجيب للمبيعات عميل كواليفايد؟ هنا الاستشاري على طول رد على استاذ عبد الله وقال له الفورمه بتجيب حاجتين يا استاذ عبد الله، فورمه بتجيب رقم وفورمه بتساعد السيلز انه يبيع. لو الفورمه اسمه موبايل بس انت سلمت السيلز رقم يبدا معاه من الصفر،
فهيبدأ قسم المبيعات يسأله من الأول: حضرتك ميزانيتك كام؟ عايز سكن ولا استثمار؟ المساحة المناسبة لحضرتك إيه؟ نوع الوحدة إيه؟ لكن أنت ممكن تحط في الفورمة 3 أسئلة تجيب عميل متفلتر لقسم المبيعات. أول حاجة تسأله عن نوع الوحدة، الميزانية، ميعاد الزيارة. الأسئلة دي بقى هتقول لك إذا كان العميل ده مؤهل للمشروع بتاعك ولا لأ. حالة هنا بقى دخلت على طول وقالت يعني السيلز يدخل المكالمة وهو فاهم، مش يبدأ كل مرة من الصفر. الاستشاري بيرد على حالة وبيقول لها بالظبط، بس احنا مش عايزين نحول الفورمة لتحقيق، العميل مش داخل امتحان، اسأل أقل بس اسأل صح، وخلي الأسئلة وإجابتها عبارة عن اختيارات، العميل يختار، ما تخلوهوش يكتب، لأن العميل بيكسل يكتب. هنا الاستشاري بيبص لعمرو وبيقول له في أسئلة كتير ينفع إن احنا نفلتر بيها العميل، من ضمنها إن احنا نقول حضرتك حابب تزور المشروع الأسبوع ده، نعم أو لا. فلو كتب لك نعم لازم ندي العميل ده أولوية. يبقى احنا بنستخدم الفورمة مش لجمع الأرقام، لكن لتسهيل وفلترة عملية البيع. عمرو هنا بيبص للاستشاري وبيقول له تفتكر الأسئلة اللي احنا هنحطها في الفورمة هتفلتر العميل بنسبة 100%؟ الاستشاري هنا بيبص لعمرو وبيقول له الإعلان نفسه والمحتوى نفسه بيفلتر العميل. وبيسأله سؤال مغرض شوية، قال له ممكن تقول لي انت بتكتب الاعلان بتاعك ازاي؟ قال له انا بكتب الاعلان بحيث يكون قوي جدا وجذاب جدا وبسيب التفاصيل للسيلز. الاستشاري بيرد عليه ويقول له ودي اكبر غلطة كل الشركات بتقع فيها. الاعلان العقاري مش مطلوب منه يجذب اكبر شريحة ممكنة، مطلوب منه يجذب الشخص المناسب بس للمشروع. التصنيف يا عمرو مش بيبدأ من الفورمة، التصنيف والفلترة بتبدأ من الإعلان نفسه. الصورة بتصفي، أول 5 ثواني في الفيديو بيصفي، السعر بيصفي، المنطقة بتصفي، نظام السداد بيصفي. لازم تفهم يا عمرو إن الإعلان اللي يخاف يقول تفاصيل ده إعلان بيجيب فضول وبيجذب ناس غير مناسبة للمشروع وبيخسر فلوس كتير. عمرو هنا بيسأل الاستشاري وبيقول له شركات كتير شغالة بإعادة الاستهداف. الاستشاري بيرد على عمرو وبيقول له بالفعل. خليني الأول يا عمرو أكلمك عن الاستهداف وأقول لك الاستهداف الحقيقي هو عرض واضح، منطقة واضحة، سعر واضح، فورمة واضحة، وتبدأ بجمهور واسع ومناسب للمنطقة اللي المشروع فيها. وسيب بقى السعر والمقدم وأنظمة السداد تصفي لك الجمهور. بعد الخطوة دي أي حد شاف الفيديو بنسبة أكتر من 50% ارجع اعمل له إعادة استهداف. أي حد دخل الصفحة ارجع اعمل له إعادة استهداف. أي حد فتح فورمة التسجيل أو ضغط على واتساب ارجع اعمل له إعادة استهداف. أي حد دخل على الويب سايت ارجع اعمل له إعادة استهداف. بس ما تكررلوش نفس الإعلان، اكتب له رسالة، اديله عروض، اديله خصومات، تدخله الديل تاني. الخلاصة اللي لازم نطلع بيها من الحلقة دي: ميتا مش هتبيع مكانك ومش هتعرف العميل المناسب للمشروع لو انت ما وضحتلهاش الطريق والهدف. قبل ما تعمل اي حملة على ميتا لازم تسأل نفسك 4 أسئلة. بتطلب من ميتا تجيب لك مين؟ وهتوديه فين؟ وهتسأله ايه؟ وهترجع تكلمه ازاي لو ما اهتمش؟ ولا هتسيبه للمنافس بتاعك؟ لو جاوبت على ال4 أسئلة دي هتدي السيلز ليدز مؤهلة أقرب للمعاينة وأقرب لقرار الشراء. الحملة الناجحة هي اللي تسلم قسم المبيعات عميل مؤهل، فرصة بيع مش رقم. هنا بقى بيخش أستاذ عبد الله الإدارة ويسأل الاستشاري: بس هل كل عميل عقاري لازم أجيبه بإعلان؟ لازم أصرف فلوس؟ الاستشاري بيرد على أستاذ عبد الله بيقول له طبعا لا، في عميل مختلف تماما، عميل مش مستني إعلانك يظهر ليه، ده هو اللي بيدور عليك، يفتح جوجل ويكتب شقق للبيع بالتجمع الخامس، بالعاصمة الإدارية، بزايد واكتوبر والساحل الشمالي. وده بقى موضوع الحلقة الجاية: الاس اي او وجوجل سيرش، ازاي تظهر للعميل في اللحظة اللي هو بيدور عليك فيها وواخد قرار الشراء. عايز تعرف ازاي؟ هقول لك الحلقة الجاية.